تريكات جامدة هتغير حياتك لازم تعرفها. الجزء السادس. اهلا وسهلا بيكم في درس جديد من دروس في اقل من دقيقة. في الفيديو ده باذن الله هنتعلم مع بعض ازاي نختار الخلايا بشكل سريع. فلو انت عندك قيم بالشكل ده وعايز تحدد الخلايا دي بشكل سريع، فبكل بساطة هتضغط على كنترول وسهم يمين، هيبدأ يجيب لك اخر خلية على اليمين. ولو ضغطت على كنترول وسهم لتحت هيبدأ يجيب لك اخر خلية تحت. ولو انت عايز تحدد كل الخلايا هتضغط على كنترول وشيفت وسهم يمين، بعدين هتضغط على كنترول وشيفت وسهم لتحت، هيبتدي يوصل لك لاخر نقطة تحت. في هنا عندك تريكة سريعة لازم تعرفها، وهي لو في عندك خلايا فاضية بالشكل ده وجيت حضرتك تحدد القيم وضغطت على كنترول شيفت وسهم يمين، هتلاحظ ان التحديد مش هيعدي الخلية دي. نفس الحكاية لو هنا برضو عندك خلايا فاضية وجيت ضغطت على كنترول شيفت وسهم يمين وكنترول شيفت وسهم تحت، هتلاحظ ان القيم هتتحدد معاك لحد هنا. وبكده نكون عرفنا مع بعض ازاي نحدد القيم بشكل سريع وفي ثواني معدودة. وبس كده.